خويا الزوفري، على بالي العزوبيه مازالها مطوله. اروح هنايا تبعني تشوف، نعلمك اساليب البقاء على قيد الحياه، تاكل ماكله شابه ونظيفه وسخونه والراس مرفوع، ما تخلي حتى وحده تقلش عليك. عمر ويا الطياب وغسيل القش والحوايج ما كان نقطة ضعف الراجل. تقلش يا خويا حتى يكتب ربي وتتزوج وحده بنت فاميليا وبنت حلال. خاطر شوف دوك راه حياتك كاملة وتتزوفر وتومر وتخدم عسكر والشونطيات صغرك كاملة وتتومر باش تجيب وحده من عامك الاول يبداو المشاكل. ها دير لي ديك، دير لي ديك، دير لي داري، وش ندير لك دارك وحدك؟ جد امك عند بويها راكدين كالسردين، الملابس الداخلية تشارك فيهم هي واختها وتقول لك دير لي دار بمليار. اقعدي عند امك. المهم غوالي، اللي هنا مانيش نعمم، راني نحكي على واحد الفئة من البنات برك، مع تحياتي لبنات الاصل وبنات فاميليا. تجي تشاركي لي فمك في التعليقات عندي لك الصرف. المهم غوالي، ادمر برك، ادمر عليا. نرجعوا la recette تاعنا. جبت حبه ال faïence تاعي، جبت المقله العجيبة، قطعت فيها نص حبه بصل ودرتها فوق النار. نسيت فيها زيت محركات، روح ندير زيت محركات. المهم هنا في المقله حطيت بصله برك، قطعها مثلثات مربعات مدورات كما تحب، زيد لها شوية زيت محركات وخليها تقلى. البصل هو الاول. نرجعوا للفلفله تاعنا، نقطعوها هكا دوائر دوائر، رونديلات رونديلات. قطع الحبات الاولين، هذيك الزطوطه الاولى هذيك ارميها، مش عارف علاه يرموها والله ماني ارميها وصاي، وهذيك التالي تاع الزرع ارميها. المهم قطعها كيما رونديلات رونديلات، عاود زيد ارميها للبصل هذاك اللي ونقصوا النار على الاخر باش ما يتحرقلكش. هو قعد خلط فيه قلبه. ما كان لا تجري في التعليقات وتقول لي ماهوش مليح تخلط بالموس وحياتك تولي فيها مشاكل. انا جد حياتي كاملة فيها مشاكل، مشكل يدمر مشكل. المشكل لو كان تنوض الصباح وما تلقاش مشكل معناتها راه مشكل، كيف ما كاش مشكل ادمر عليا. وما كان لا تقول لي زعما تفزد المقله وديك كاش ما باقي فيها يصلحوا، هي راه فازده هي على كل حال والله لا نظيفة بصح صح شغل جاية هكذاك شغل سخطها ربي. المهم نرجعوا لحبه ال faïence تاعنا، جبت حبه طماطيش ونحي لها هذاك الواسم وهذاك اللي نحي فيه هذاك هو، اقلبها قطعها مثلثات مربعات مدورات، ادمر برك. احنا ما يهمناش الشكل، الصح في البنه، ما عندنا لا اتيكيت لا بروتوكولات لا ديكور لا جد مالك. ادمر وصاي. اللي باغي الحوايج هذوك والديكور وكذا و les fours وقلايه هوائية والشقاليل هذوك، كاين اللي شاف واحد اخرين يروح عندهم. انا المحتوى تاعي موجه لفئة معينة، العسكر الزوفر الزواوله، موجه لهم وتحياتي لهم من هذا المنبر. المهم ادمر عليا التالية كولها كولها سيداتي، ما كان لا تجي تكريتيكي وكذا، انا المحتوى تاعي ماهوش موجه ليك انت. روحي للقنوات واحدة اخرى انهم يقدموا حوايج هكا بريستيج وكاع، اخطيني برك ادمر عليا. وكاين شي تعليقات نقراهم في ال privé يبعثوا لي، surtout نسا يهضروا الهضرة هذه، ايا ماني نعطوك مقلة ما عندنا نهدوك مقلة، وغير بدل المقله برك، كثر خيرك ويرحم والديك وزيديها في روحك. الا ما عجبتكش المقله روحي نقيها ولا بلعي فمك. انا متعمد نخلي المقله هذه، المحتوى تاعي راه موجه لفئة معينة برك، موجه هكا للزوفر للعسكر للعزاب المقود عليهم للزواوله. يا خويا انا الزوالي ويحيى والزواوله، ونقعد نطيب في المقله هذه تاع الزواوله. اللي حاب البريستيج والاتيكيت قلت لكم يروح للجهات واحدة اخرين. انا مانيش جاي ننافس les chefs ولا les restaurants كبار ولا، انا بالمقله هذه اني نعبر على البساطة على التواضع، هذا هو الغرض من المقله هذه. المهم من بعد اللي درت الطوماطيش زدت لها شوية ملح مع الخلطة اللي درناها الاولى، اوف تقلقت. المهم رحت فرينت واش كاين، لقيت 4 حبات فرماج، 3 حبات بيض، شوية معدنوس، قوطيه ياغورت، انا جبتهم وجيت. استنى شو نروح نغسل المعدنوس ونجي. ومن بعد بدلت رايي قلت ناكل القوطي تاع ياغورت هذاك الاول، parce que هو قاعد ناكلو، بصح شو مش جاي صامت، مش مالو داير هكذا قوطي تاع ياغورت ما فيهش السكر ولا ما على باليش، مش كاع علاش شريته انا جا داير كيما هاك، شريته وقت باش كنت راح نطيب لكم بيه عفسه وخليته، خليته ندير امك. المهم نروح غسلت المعدنوس ومن بعد جيب قطعو هكا بقطو رقيق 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 كيما هاك، قطع المعدنوس وصايد مرة وصايد نوريك كيف تقطعو. زيد نقي دوك ثاني 4 حبات تاع فرماج هذوك حلهم كامل، حلهم التالية ثاني كولها كولها، او مرة تشوف فيها هكاك وقعد في قلبك كولها وصاي، ما تشوف فيها هكاك تسالني ولا شريها بدراهمي. جات في راسي حاجة، تفكرت باللي شريت قوطي تاع طونسيتو هذاك ثاني ديرو مع الشكشوكه هذيك يصلح. المهم ارمي 3 حبات تاع الفرماج تاعك هذوك، ما تاكلش منهم هذو، لا لا، هذيك حبه الفرماج ديرونجيها كيما هكاك، افتح القوطي تاع الطون هذا تاع الزيت، كنت راح ندير لكم به واحد la recette ومن بعد والله ما على بالي ما كفانيش الوقت ديرونجيت. المهم من بعد نعاودها لكم. المهم فرغ الطون تاعك هذا كامل، فرغه في فوق الخلطة تاعنا، وكسر حبه بيض، زوج ثلاث حبات بيض بزاف، وملح مو مشان شي مشان صحتك يا غوالي. وزيد دير قلوبه وحب وجماجم ومتابعة بلا ما نوصيك باينة، زيد شوية معدنوس اغاوالي ديروا المتابعة، المتابعة هي الزائد الحمراء اللي الفوق، على بالي اغلب المشاهدين مش دايرين متابعه، ارفد صبعك وحطوا على الزائد الحمراء هذيك هي متابعه، هذاك واش كاين، هذا هي الشيء اللي حفزني انا ويخليني نواصل في صناعة المحتوى هذا. طبعا انا راه عاجبكم اغاوالي، خاطر راني نتعب بزاف، راني نبذل جهد بزاف باش نخدم الفيديو، surtout على بالكم بلي وقتي قليل والخدمة وكاع، mais راني حاب هكا نقدم حاجة تكون مفيدة، على الاقل حاجة محترمه، تجي عندي خويا انا تستفيد، الا ما استفدتش تضحك، اللي ما ضحكتش تسمع كلام نظيف ماهوش مسخ كيما شي ناس راهم شايعين في التيك توك غير هكاك، اللي كانوا يسقسيو الغاز على كنت شاعلوا الكانون الاخر، خاطر انا ما عنديش briquet وخفت لا يطفى لي هذا ونقعد هكاك لا شر لا سحور لا والو، خليت الكانون شاعل السكور هذا، على بالي كنتوا تسقسوا في لسانكم. المهم تجيب pince كلها pince crocodile، ارفدها وديها ديك لمسرح الجريمة، حط المقله على الطابله، نروح نجيب الخبز ونجي الخبز وقرعه قزاز ونجي، ريح ماني كان مقابل على الكرسي اللي هنا غاولاني في الشونطيه. L'équipe، بالنسبة للكازوز، والله العظيم ثاني ما على بالي بلي هذا مقاطعه، ما على باليش وراني out انا ولا والله ما على بالي. المهم ça y est، نحيت ال ticket هذه، شريتها والله ما كان على بالي، بصح ça y est مقاطعه، راني مع المقاطعه. Ça y est، ما هذا كازوز وخلاص، هيا ادمر عليا تو ادمر. المهم غوالي، يعطيكم الصحة اللي لحقتوا معنا حتى لهنا الفيديو، وبارك الله فيكم. شكرا للدعم تاعكم، للتفاعل تاعكم، التعليقات اللي تكومونتيو في les commentaires، راني كامل نقراهم. اسمحوا لي، كان نقدر نريبوندي عليهم، كان اللي ما نقدرش. انا والله ماذا بيا نريبوندي على الغوالي كامل، mais راني نقرا كل تعليقاتكم. يعطيكم الصحة خاوتي وبارك الله فيكم. ما تبخلوش علينا برك بالتفاعل تاعكم باش نواصلوا في صناعة المحتوى هذا. ونعاود نقول لكم، الفئة اللي كنت نهضر عليها، راني كنت نحكي على فئة برك من البنات، حاشا بنات الاصل، حاشا بنات الفاميليا، يحيوا بنات الاصل ويحيوا الزعماء والفحلات كامل والغوالي كامل، وربي يحفظكم ونتلاقى في فيديو جديد. على بالي قلت لي نهضر بزاف يا اخي، الهضرة باطل، واش دخلكم؟